بصح اكتئاب ما بليش بلي حاجة عادية، ماشي تاع اللي نرفضه. كي تسمعي فيا؟ شحال عنده من عام؟ انا شحال عندي من عام؟ هو شحال عنده من عام؟ هو عنده 34. واه، بلي الاكتئاب تاعها حاله عاديه. قلت انا نتزوج زعما نستر وما عنديش علاش نقول لا. المهم بعد من موراها كلشي داروه لي في شهر، جاو دفعوا، داروا لي الحنتي، داروا العرس. نهار العرس كي خرجت من عندهم من la salle وكاع وجيت رايحة l'hôtel، déjà ما كانش كاع يهضر معايا كاع الطريق، هو ساكت. قلت بالك راه paniqué ولا بالك راه من ما يعرفنيش ولا. بعد كي دخلنا l'hôtel، طاحوا من جيبه، من ال sacoche تاعه، ربع فلاتشات تاع دواء. واه. انا كي شفت قلت بالك هذا الدواء بالك غير تاع منشطات ولا كي عارفه. واه. داني الشك وما دانيش. بعد كي طلعنا لل chambre دخلنا منا، قلت له حلي الحزام تاع la robe blanche، قال لي حليه وحدك. voyageur عمري. قال لي حليه وحدك، هي صاي. من بعد انا قلت بالك شغل مازال زعما paniqué وكاع، حليت منا لبست وقعدت قاعدة مجمعة نشوف فيه وهو يشوف فيا. بعد قال لي بغيت نخبرك بواحد السر، قال لي انا اللي خلقت السماء وانا اللي خلقت الارض وانا اللي عمرت البحر. بارانويا. واه. بارانويا. واه، قال لي انا اللي خلقت السماء وانا اللي خلقت الارض وانا اللي عمرت البحر. بعد انا كي شفت كيما هكا خفت. واه. هذيك الليل ما غمضتش عينيا. واه. قعدت كاع الليل وانا حله عينيا ونقارع في رحمه ربي تطلع باش نعيط لماما نقول لها روحي ديني. واه. الصباح عيطت لماما، قلت لها ماما وشوفي، قلت لها راه مهبول، قلت لها واش قال لي واش دار لك والو؟ ما دار لك والو في الليل؟ هذيك الليلة ما دار لي والو. ورقدتي حداه؟ واه، رقدت مجمع، ما جانيش كاع الرقاد. هو هو رقد وعلاه يشرب الدواء. يا. واه، من بعد عيطت لماما في التليفون. وهذا شكون هو جابها كي لك؟ خرج. هذا شكون جابها لك؟ هادي غير وحده رحت عندها نكوافي، هي ما تعرفهمش، كيما نقولوا غير نيت. قالت لي هاكي وشوفي، الا عجبك استقبلي، ما عجبكش ردي. واه. واه، قلت لك من بعد كي ولات 12 هو خرج، قلت له خرج روح شوية بدل شوية الهواء وانا نبدل وكاع ومن بعد ارواح، وانا غير باش نعيط لماما. عيط لها في التليفون، قلت لها ماما شوفي كدا وكدا، قلت لها انا هاد الانسان، قلت لها اش هضر لي اش هضر لي، انا خلقت السما وانا خلقت الارض، قلت لها هذا ماشي normal، قلت لها انت ما خليش يدخل عليا. قالت لي ما عندك كي ديري، قالت لي خوالك خالاتك عماتك عندي في الدار la famille كاع، قالت لي ما عندك كي ديري، تولي نهار الاول يردوا فيك العيب. الو. ايا انا نسمعوا فيك. واه، قالت لي كون تولي نهار الاول يردوا فيك العيب. انا شادة تسمع ليا غير بكيت وكيما قالك غاضتني وحملتها في روحي وقعدت. مين جا هو من برا، جا مع هذيك الوحدة هكا الزوج، دخل نسمع فيه يهضر مع خوه في التليفون. واه. هو اللي يقول له هاكي دير هاكي دير هاكي دير. أوه. يقول على الفانتاج. يقول له على الفانتاج. دخل عليا حاشك تقولي وحدك شغل قطبوها برا واغتصبوها. وحش. غير هكاك وصاي، ما كان لا كي عارفه لا والو. والو. والو غير هاك. المهم فات هذاك النهار، كانوا هما كارين لي 3 jours في الاوتيل. قلت لهم والو ما نقعدش، انا قلت لي غندير السبه وما نقعدش معاه في الاوتيل، يجيفني ولا يقتلني ولا كش ما يدير لي. عيطت لمرت خو قلت لها رواحي تدينا، قلت لها وما كانش الماء حامي، قلت لها وانا نبغي ندوش. هيا جات مرت خو هداتني مع حماية، داتني منا وصلنا للدار. ومن بعد كي وصلنا مع الحشا، حطونا الحشا راسي وراسها زعما في الشومبرا. ومن بعد تا ولا يقول لي خيط في السما طلع لي البارح، ولا يقول لي شغل في صوالح شغل ما بروحي ما امنش. قلت انا هذا صاي مريض مريض. قلت انا معليش نزيد هكاك ونزيد نفتشه، بالك فيه عقده، بالك يريح، بالك ما بغيتش نحكم عليه من النهار الاول. قلت انا يليق لي نخرج معاه نتعشوا ولا نفطروا في كاش بلاصة ولا باش نعرف هذا عقله وين واصل. فاتت سيمانه. تسكنوا مع دارهم ولا وحدك انت وياه؟ معاهم. ودارهم هما اللي شرطوا عليك تسكني معاهم ولا كيفاش؟ لا، هما شرطوا عليا نسكن معاهم. parce que كانوا عارفين بلي فيها إن. واه، قلت لك من بعد فاتت سيمانه، مرت خوه هي اللي قالت لي زعما نخرجوا نتعشوا نديك معايا ومنا زعما نحطك انت وراجلك، ومن بعد كي نجو نرفدوكم. دوك نخبركم. صح. دوك نخبركم من ماذا يعاني، دوك نقول لكم. ايه. واه، قلت لك من بعد كي حطتنا في centre ville، قلت له ورانا، قال لي راني في كاركيطه، ما عرفتش روحه وراه. من بعد صح قاعدين نتمشوا، دخلنا restaurant، حطونا منا، بديت انا كي بديت ناكل هو قاعد غير يشوف، ماكله ما هضر معايا، ما تحسب كاع ماشي مرتاح. كي خرجنا من تم وشفت بلي حوانيت بداو يبلعوا، عرفت روحي بلي راني مع راجل زعما مريض، الا قلي نولي تمتم، الا قليش نطول برا يتعرضوا لي برا ولا يجريسوني ولا هو ما عنده ما غادي يدير. واه. قعدت مع مرت خوه نعيط لها في التليفون، نعيط لها ما رفدوش عليا. من بعد قلت لها راك ما تفكر داركم، قعد يشوف فيا دارهم ومشي عاقل عليها. ويا. واه، وانا هذيك هي خرجتي الاولى معاه، انا داوني عروسه في الليل. ما وعلاش انتي ما تسكنيش من هذيك la ville؟ لا، انا نسكن من هذيك la ville، نسكن في وهران انا، وما داوني من وهران. بصح شو ولا ما نعرفش كيما نقولوا الطرقان. واه. البلاصة اللي داوني فيها كيما نقولوا خشش شوية. قلت لك المهم عيطت لمرت خوه ما رفداتش، قعدت نقول لها زعما تفكر داركم، قلت لها شوف ما تفكرش داركم، قلت لها غادي نرفد طاكسي ونروح direct لدارنا وما تزيدش تشوفني. بشوية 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 راح هضر مع clandestin، قال لي حطنا في l'autoroute، قلت له l'autoroute كي نزلوا شنو نديرو؟ ما تعرفش داركم؟ قلت له. من بعد بشوية بشوية تفكر، هيا وصلنا للدار، قعدت نبكي. ما دخلت عندي لل chambre، قالت لي على كي تبكي؟ قلت لها voilà voilà، قلت لها انا ولدك ما فهمتش انا كيفاش غادي نتعايش معاه. قالت لي صبري، ومع عرس حماتي كان قريب، الصبري ونفوتو هذا العرس وكاع، ومن بعد ساهل نشوفوا لها الحل. قلت صح. قعدنا موراها واحد 3 ايام ولا 4 ايام، سلفتي الاخرى داتنا للبحر مع راجلها. ملي رحنا للبحر انا مجمعة من هو مجمع من هي، ماشي مجمع من حدايا، ما يهضر معايا ما والو. من بعد كي جينا من البحر ودخلنا للدار، ريحت عزوجتي وهضرت معاها، قلت لها شوفي انا يا نديه للطبيب يا اليوم نرفد صوالحي ونروح لدارنا، خاطر ولدك anormal في الجماع، في قلبي ما يعرف، في الهضرة ما يجمع معايا، ما يهضر معايا ما والو والو والو، شغل راني عايشه معاه غير هاك. كي تسمعي فيا؟ نسمع. واه. من بعد عيطت انا لاختي في التليفون، قلت لها حمبوك شوفي لي psychologue. وكنت رسلت لي numéro تاع واحد psychologue هنايا في حي سالم في وهران. عيطت لعزوجتي قلت لها ها ولا ال numéro، قلت لها هاكم نتوما عيطوا لها باش ما يقولوليش بلي كي متفاهمه معاه. عيطوا لها، جاب ربي دار لنا rendez-vous غدوه من داك. رحنا وصلنا، رحنا دخلنا عنده، قال لي مدام احكي لي، حكيت له كيما راني نحكي لك دروك. قال لي صح خرجي زعما نقعد غير راسي وراس ال malade ونكمل معاه وتدخلي. كمل معاه، دخلت انا، قال لي مدام، قال لي هذا ماشي تاعي، قال لي غادي نرسلك عند psychiatre، قال لي جاي في centre ville في خميسه، قال لي روحي عنده هو اللي غادي يشخص لك الحالة. انا ما تما قعدت نخمم كي ندير لها، انا دروك نقول لها psychiatre ما غاديش تديه، هي كانت معايا. قلت انا نقول لها بلي طبيب راجل كبير مختص وغادي نديه عنده باش يشخص له الحالة، هذا ما يعرفش اللي ديناه عنده. قالت لي صح. مين جينا خارجين من عنده فات علينا واحد مهبول مقطع قشه، قالت لي هذا خير ولا هذا خير؟ او يا واه. انت صح قولي لي، انت لا قبلتي به الصندوق الاسود كان رايح لك؟ قولي الصح. لا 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 لا، والله لا عزبه. ايوا شحال كان عندك من عامتي كي تزوجتيه؟ علاه قبلتي بواحد هكا؟ علاه ما صبرتيش على روحك في داركم؟ شي الحاجة اللي غراتك باش تزوجتي بهذا؟ كتبش عليك، انا عندي بابا ميت الله يرحمه، ماما راهي كبيرة، قالت لك نزوج بنتي ونديرها في دارها ونتهنى عليها. ملي شفتهم ناس ملاح وجايين كاع بالجلباب وجايين قال الله وقال الرسول، قالت نزوج بنتي. هيا سمعتيني؟ واه هيا. قلت لك من بعد صح ركبنا طاكسي، حطنا في خميسي، قعدنا نتمشوا، عيط لها ولدها في التليفون، قال لها ما وراكي؟ قالت لها راني في centre-ville. قال لها كيفاش خليتك في حي سلامه كي في centre-ville؟ قال لها واش راكي ديري تم؟ قالت لها راني دايتها للطبيب قال لها بصح ماشي خليتك في الطبيب. قال لها هادي راهي تلعب عليك وغادي تعرف هي قطعت من عندها وتقلع عليك. قالت لي انت ما عندك حتى دخل، خوته هما اللي دخلوا رواحهم. قلت لها كيفاش ما عندي حتى دخل؟ علاه انا ماشي مرته؟ انا مرته وماذا بيا نعرف راجلي كي حالته كي راهي دايرة، ما غاديش نقعد معاه انا غير هاك. صح المهم خليتها تهدر، دخلنا عند الطبيب جمعنا، ايا سقسى امه، قال لها الحالة تاعها من وين كيما، قالت له واه. من بعد دار عندي انا سقساني، قال لي كيفاش، بديت نحكي له كيما حكيت لك من A jusqu'à Z. مين سقساه قال له بصح انت اللي قلت لها انا اللي خلقت السماء وانا اللي خلقت، قال لها وا، قال له وا، قال لها انا اللي قلت لها انا اللي خلقت السماء وانا اللي خلقت الارض وانا اللي عمرت البحر وهاد الصوالح. قال لها راني نقول في الحقيقة، قال لها راني نقول في الحقيقة. صح من بعد خرجنا من عند الطبيب، لقانا خو، دخلنا restaurant، ريحنا جمعنا. خو بدا يقول لي بلي انا خويا ماشي مريض، خويا خاصها غير sport. كي شغل زعما يكذبوا فيا، زعما بلي تاع انا خونا ماشي مريض، غير انت راكي تتوهمي. ونهار الاول، نهار اللي تدخل ماما قبل كاع ما يدخل عليا، عيطت لامه وحكيت لها، قالت لها ها ولدك شا قال بنتي؟ قالت لها لا هذاك اش ما داروا له، حصلوا في السحر. واه. من بعد صحة خرجنا من تما، رحنا للدار. انا قلت هذا باش اللي كان ما نقعدش معاه. جيت لدارنا ضيقه، عيطت للطبيب، سمعت الماما، الطبيب كاع شا قال لي، قال لها مدام، قال لها ميري عشان مريض ومنا schizophrène. هذا مرض عقلي حبيبتي، ما مجنون بجنون العظمة، تاع يقول لك انا الرب وانا اللي خلقت السماوات والارض، ويقول لك انا اللي ندير الماء في البحر. هذا جنون العظمة مدام، c'est paranoïa و c'est un schizophrène. هذا ما يتبراش، هذا مرض عقلي، يشرب الدواء à vie. وكان واحد النهار صح من المورا هادي كي رحت للطبيب وكاع، كانوا حاطين حدا راسه زعما دواء تاع الاكتئاب. انا داك الدواء صباح ما ينقش. واحد النهار قلت له شربت دواء، قال لي واه. قلت له شكون اللي عطاك؟ قال لي يما. ورحت عند امها سقسيتها، قلت لها شربت دواء، قالت لي واش قال لك؟ سقسي فيا زعما هو واش قال لي باش تشوف زعما لا نسلها لسانها ولا لا. قلت لها انا هو قال لي مانيش عاقل. قالت لي صاي شربيه. تما فقت باللي هي تشربه الدواء تاع المهابي، هي عندها الدواء اللي تشربه هي. تشربه لها هي، ويبول على روحها. انا نقول لك يبول على روحها، مسخ، يدخل تواليت يغسل وحده. ها؟ لا يغسل وحده ويبوش على روحه، ماشي مسخ. بصح شوالا ما يهضرش كاع. Il est dans sa bulle، مكالمي بالدواء. اي حاجة تهضري معاها يقول لك normal، ما يعرفش، ما يريزونيش بين الصح والخطا والخطر والمشي خطر، يعني بين danger وبين مشي danger ما يعرفش، parce que c'est un الضحك عليه. اللي يضحك bloquez l'équipe، اللي يدير ايموجي تاع ضحك bloque-le، bloque-le. كي تسقسي على حاجة ما يجاوبكش على ديك الحاجة، يجاوبك على حاجة كاع خاطئ. ايه ما يريزونيش، ما عندهش العقل اللي يريزوني. واه انا قلت لك يخدم ولا ما يخدمش؟ هما مانيش عارف، هما عندهم الرزاق، ما على باليش اللي يخدم ولا دايرينها غير قايلين باللي يخدم وصافي. تما انتيا بعتي نفسك حبيبتي، شحال دفعوا فيك؟ هما دفعوا فيا normal بالسنيب بكل شيء، دفعوا فيا 23 هكا. مادام دفعتي روحك دفعه شينه ماشي كاع تاعك مادام، انتيا تقلقتي على روحك ورحتي. هاد الروحه اللي رحتيها ما على باليش علاش، ما على باليش هربتي من حاجة، هربتي من ما فهمتش. واحد كيما. كيما قال نتزوج، قال نستبيت، وقال ندير كنتيش الدار. تقري؟ ندير. كنتي تقري ولا ما كنتيش تقري؟ كنتش نقرا. كنتي قاعدة في الدار، شتو الفقر ما يدير. ما كنتش نقرا، كنت نقرا. هذه هي الحاجة اللي ندمت عليها كيما كملت قرايتي. اي زيدي من كملي. بعد قلت لك من بعد صحة داروا عرس حماتي وكاع، جات ماما. مي جات ماما شافت كلشي بعينيها، شافته باللي قعدت عندي 3 ايام ما يدخلش عندي كاع لل chambre، ما يعيطليش في التليفون، ما يهضرش معايا، كي شغل عايشه في ديك الدار كي الخدامه. صح قولي لي. عايشه معاه. صح قولي لي، وانطيتو ولا ما انطيتوش؟ واه. صح كي درتو؟ كي دارلك؟ بصح كيما نقولوا كيما شتي قطه. واه. كي قلب هكا برا ويرصاي، هذا ما كان. ما حسيتي بوالو؟ هو حس بحاجة ولا والو؟ انا ما حسيت بوالو، كشغل قولي لوحة وراها هكا وصاي، ما حسيت بوالو. من بعد ماما كي شافت كلشي بعينيها صاي فهمت كلش. وانا بروحي كي رحت لدارنا ضيفه وعاودت وليت décidé ت باش ما نرقدش حداه، وليت ندير الحافيه الارض ونرقد. قلت بلا ما نقفل الشهر ونخرج. المهم كي جات عندي ماما لميت لها صوالحي، قفطاني، صوالحي، زعما صوالح الغالي. وكنت ترقدي تحت ما يقول لك شكيرة كدا وحدك؟ لا. النهار الاول قال لي علاش كي هكذا تما؟ ايا قلت له راني مريضه وراه فيا البرد، وانا بصح قضبني البرد، البرد كي عارفه ال climat وكاع، خلي البرد في المطوافه. من رحت عند طبيبه هي قالت لي راه فيك البرد وكاع، وكي عطاتني الدواء ما داونيش زعما ندير لي باري وكاع، يقولوا لي ندو بصح ما يدونيش. بعد ولا كل يوم السطر يزيدني. من قلت كيما هكا ما نرقدش حداه، ما نرقد حداه، ما نعشي رافده. ما نرفدش منه، نخرج خاوية خير ملي نخرج بالغريان معاه. قلت لك من بعد كي جات ماما صحة للعرس منا راحت، قعدت من موراها 4 ايام، رحت عند زوجتي فكانت مريحه، قلت لها غادي نروح لدارنا. قالت لي بصح ما عندكش بزاف، ميا روحتي. قلت لها غادي نروح، قلت لها خاطش الدواء ما درتهش، قلت لها الدواء اللي عطاتها لي الطبيبة، قلت لها 10 les barils ما درتهمش، قلت لها هاد الضر غير زيدني من تحت، قلت لها الا قلنا نروح ندير les barils، قلت لها في دارنا، قلت لها باش نريح. قالت لي قلتي راجلك؟ انا بالعاني قلت لها واه، انا على بالي كي نقول له يقول لي واه، يعني عندهاش تردد فعل، يقول غير واه وصح. ايا هودت لتحت طلعت، قالت لي انا ما خسرتش عليك، قالت لي 160 مليون، قالت لي باطل. كيفاش؟ قالت لي راكي في 20 يوم ما رقدتيش معاه. وين على بالها هي؟ قلت لها شوفي كان عندي شك باللي ماشي مريض. ويا قلت لها قلتي لي هاد الهضرة، قلت لها تاكدت باللي مريض، قلت لها راكي كل صباح تسقسيه. واه. تقول له وانطيت معاها ولا لا؟ ولا دايرين لك كاميرا في ال chambre خلا دار امك؟ ما على باليش، الله اعلم في هذه، الله اعلم. كبيست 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 copiez le lien l'équipe والتكبيس، باكم تكتبوا لي في les commentaires. ايا ها les commentaires غادي نقلعهم، اي في الحيط تاع داركم علي. يسقسوه ماشي تاع اللي هذا تاع راهم يسقسوه كل صباح كانوا يسقسوه. وشكون اللي معاكم في الدار؟ شكون عايش معاكم في الدار؟ كنت عايشه انا، زوجتي، سليفاتي، حمياني، زعما كانت عائلة كبيرة. بردين نوا كاع عايشين تماك. ويا واه هيا. قلت لك من بعد قالت لي، قلت لها مين انتي خسرتي عليا؟ قلت لها 150 مليون ولا 300 مليون. قلت لها وانا صغري اللي ضاع، الشرف تاعي اللي ضاع، حياتي اللي ضاعت، خممتيش فيها؟ قالت لي mais راكي تقولي انا ولدي مريض، انتي تاني ما جيتينيش عازبه. واه. قلت لها شوفي، قلت لها الاولى فيا والزوجين فيا والثالثة فيك. قلت لها انا جيت عازبه، قلت لها عندي زوج certificats دروك نجبدهم لك ونقيسك بهم للوجه. قالت لي انا ثاني عندي rapport médical. قلت لها جبديه، قلت لها ولا ما تجبديش دروك تروحوا تزوروه. جات خبيثة. واه. من بعد قالت لي يا صبحة فين راكي خارجه كيما هكاك في شهرك ملي كي مدبره على روحك، عندك واحد في التليفون. حليت لها التليفون حطيتها لها، قلت لها شوفي تا باش نهار اللي تحلفي تشهدي شهادة. حسب كانت خاضيتك هي، علاه هي كانت متزوجة بيك ولا هو؟ كتهضر في بلاصته؟ مانيش عارفه. مانيش عارفه. من بعد صحة هي خرجت من ال chambre، قولي مزية خرجوا كاع. انا لميت ال livret تاعي درتها في جيبي، لميت النكوه تاعي وتاعه باش ما يدفعنيش هو الاول شرع، باش ندفع انا الاولى. لميت كاع صوالحي، المهم غير قشي اللي ما ديتهش، صوالح اللي nécessaires اللي ديتهم. عيطت لماما في التليفون، قلت لها روحي تديني. قالت لي ما عنديش كي نجي ندي. قالت لي حتى تخرجي صوالحك وتجي طايفه. قالت لي وقعدي على كداك. مين قلت لها هاكي ماما باغي تهضر معاك، قالت لي ما عندي حتى هضره معاها، دروك تجي. بلعت ال chambre، لميت صوالحي، قلت لك جيت خارجه من ال chambre باش نخرج عندها باش نكمل زعما نشوف ماما لا جات، نلقاها تحرش فيه باش ينوض يضربني. وضربك هو déjà ولا jamais ما ضربك؟ لا، jamais لا ضربني. بقيت تحرش فيه، قلت لها راهي تقول بلي انت ماشي راجل، وراها تقول فيك، وراها تقول منه، وراها تقول. عاود وليت في ال chambre تي، خفت على روحي، بلعت على روحي، قلت انا حتى تجي ماما باش نخرج. مين جات ماما، دخلت ماما، جديتي، اختي دخلوا، شفتهم دخلوا، انا خرجت جمعت معاهم. هي قلت لها ماما حرام عليك، وضيعتي لها حياتها، وضيعتي لها صغرها، وضيعتي لها شبابها، ورزيتوني في بنتي. وماما بدات تبكي مسكينه، غادتها. قالت لها انا ولدي ما خصه والو، بنتك هي اللي راهي باغية طلاق. قالت لها ماما انا جيت، قالت لها وشفت كلشي بعينيا نهار عرس بنتك، شفت بلي ما كاش يدخل عندها لل chambre، شفت بلي واش معروسه مولات 20 يوم ما يدخلش عندها لل chambre، ما يعيطهاش في التليفون، ما يحوش عليها. كي دايرة هاد المعيشه، كي دايرة هاد الحياة الزوجيه. من بعد ناضت سرسب محدا ماما، راحت بلعت ال chambre comme quoi باش تدي لي ذهبي. داروه لكم هما ولا داركم؟ ماما قالت الذهب داروه لكم هما ولا داركم داركم؟ ذهب تاعي تاعهم، ما تدي كي ذهبي كي ذهبهم. ماما كي ناضت قالت لي نوضي نوضي روحي نجيبو صوالحك ذهبك ونخرجو. بدات تعافر فيها، قالت لها غير الذهب اللي ما تديش، المفتاح دارتها في صدرها. قالت لها ندي لك ذهبك وذهبنا. من بعد ماما صاي كي شتها مسكينه طلعت لها la tension، بغات تطيح وكاع، جبتها من يدها بشوية على جهه، قلت لها ماما روحي نخرجو، ذهبي راه في صدري، غادي يكون يفيقونا غادي يدوه لي. خرجنا هودنا، ايوا هذه هي، دفعتهم للشرع، درت تطليق. من وين هذه l'affaire؟ قبلولي هاد l'affaire صرات العام اللي فات في اوت. طلقوك في دار الشرع؟ راني جاياتك في التطليق، ما طلبوا ما رفضوا لي طلاق بتاتا. علاه؟ من بعد درت الخلع، الله اعلم. pourtant هو اللي كان يحضر كان يقول بلي انا مريض، انا مهبول، انا نشرب الدواء. ايوا رفضوا ما كانوش باغيين يطلقوني. واه من بعد كي لحق عليا رمضان وكملت القضية وكاع، رسلوا لي l'huissier باغوا يردوني بلاغ بلي لقيتو لي لدارك. كي فات رمضان ودخلنا في العيد الصغير، درت الخلع تاعي والحمد لله اليوم طلقت وسلكت. ووعدت روحي قلت انا القضية تاعي كي تكمل نعيط لسليمه ونحكي لها. او يا عمري، تما كنتي تقارعي كاع هاد الوقت؟ واه. هو نحكي لك كاع نهار الاول، نهار اللي رحت لدار شرع، دخلت كريس طبقوا يدي، طبقوا ماما معايا، قالوا لها ما تدخليش. حطيت النكوه تاعي وانا نبت في الفيس، عمري jamais لا دخلت لدار الشرع، قدرتي الاولى كوتي نسيتها. مين وليت في الطريق قلت لماما، قلت لها كوتي ما، قالت لي راكي نسيتيها. وليت لدار الشرع ونحوس على كوتي ما كانش، قال لك غدوه ان شاء الله عاودي يولي. من كثرة كاع هاد الصوالح اللي صراو، كي نتفكر نحس شغل راسي في كفاية، نحس راسي يتزير عليا. كي نبدا نحكي هاد الصوالح راسي يتزير عليا. المهم تهنيتي. قولي لي اختي، هذا ما تقديش تقولي la famille، شكون la famille باش نعرفوا الناس ما يطيحوش لها لسانهم؟ لا ما نقدش. شكرا مدام. المهم كي سلكتي، عارفين وين تحطي كرعيك خاطر المهم انا الطريقة تاعي باش تكون عبره للناس، باش الناس ثاني تسقسي وحده كي تجوا يخطبوها اللي قد تسقسي. شكرا حبيبتي. تعرفه، تهبط تلاقى معاه وتسقسي عليه. تهنيتي، الحمد لله اللي تهنيتي حبيبتي. شكرا على المشاركة حبيبتي، شكرا. هيا صحة صحيتي. تهلاي في روحك بارك الله حبيبتي. فيك. ربي ان شاء الله يعطيك برنوس الستر. ان شاء الله يا ربي، صحيتي. واو، سيد مهبول، schizophrène ma chérie، عندها بارانويا. واش سليمة؟ عنده جنون العظمة مدام، عندها 23 ans. الفقر ما يديرش تو، فقر واعر. هو عندها 40 ans، 23 ans هي، فقر ما يدير. 06 27 16 86 92. يلا مكالماتكم. بوا بوا.